السلام عليكم البنات. فيديو جديد، فيديو ديال اليوم غيكون فيديو مختلف تماما. غنحاول نبدا معكم لا فيديو من العشاء. الحال سالا، غرب، فطرنا، كلشي سالا. بطبيعه الحال غادي نبدا معكم لا فيديو ديالنا من الاخر شويه. قبل ما نبداو هاد لا فيديو غادي نرجع معاكم واحد شويه ديال الوقت اللي هي الساعه قبل الفطور. وجدت فيها شي حوايج تقريبا من 6 حتى 7 د العشيه. بقاو معايا باش تشوفوا شنو درت. العشاء البنات اختاريت طاجين سوسيه البنات. غتكون سمعتوا موسيقى السوسيه في الاول ديال لا فيديو. اختاريت ناخذ شويه من الطريقه اللي احنا كنطيبوا بها الطاجين السوسي. بالنسبه للناس تاع اكادير غيكونوا عارفين، بالنسبه للناس اللي ما كاينينش في اكادير يعرفوا ليها. كتاخذوا الحوت ديال يعني مطيشه هكا مطحونه، كطحنوا واحد 3 ديال المطيشات، كتزيدوا عليها القزبر والمعدنوس، كتزيدوا سكنجبير، الابزار، الخرقوم، التحميره، 3 المعالق ديال الكمون، الملح، وبطبيعه الحال الملح كيبقى حسب الذوق، والثومه. الثومه اما كتحكوا الثومه العاديه اما كديروا ثومه بودره. هذه هي الطريقه اللي حنا كنديروها. من بعد اوتوماتيكمون كتهزوا داك المرصويات ديال الحوت اللي عندكم وكديروا فيه في ديك الشرموله. كتبقاو تخليوه زعما تشرملوه هكا مزيان، تدخلوا ليه الشرموله من الداخل. حاجه غادي ناكد عليها ونشرط عليها هو ان هذا الحوت خصو يترقد على الاقل واحد ساعه ديال المكانه او ساعتين قبل ما طيبوه زعما في الطاجين ديالكم. انا حيتاش ما كانش عندي الوقت، يعني كيف ما جابوا ليا، كيف ما غسلته، كيف ما استعملته، فانتم من الاحسن انكم تخليوه يشرب فيه. بالنسبه للناس اللي كيبغوا الحرور من الاحسن حتى هما يزيدوا واحد المعلقه ديال الهريسه. كتبنن صراحه، كتبنن بزاف. انا حيتاش عندي وليدات صغار فبطبيعه الحال ما قدرتش انني ندير الهريسه. من الهريسه صراحه كتسرعوا بصح، يعني في الحاره كتخليه غزال. حاجه اخرى اللي نسيت ما قلتهاش هي ان مع مطيشه كنت في الاول دايره شويه ديال حامض المصير. ضروري البنات ما ديروا حامض المصير، من الاحسن يكون بلدي حتى هو راه كيسرعوا. فكنصحكم انكم تجربوه بهذه الطريقه هذه، كيجي زوين. قولوا لي البنات في التعليقات كيفاش كتصيبوا نتوما، واش كديروا نتوما طاجين الحوت وكيفاش كتستعملوه. صراحه من امتع الحوايج اللي انا كيعجبني ناكلهم هما طاجين الحوت، خصوصا الا كان مدغمر مزيان. هنا البنات خديت الطاجين ديالي وفرشت فيه عويدات ديال المعدنوس، وحطيت فيه سلاشيات ديال خيزو، وحطيت فوق منه الحوت ديالي، وخويت فوق منه ديك لاصوص اللي بقات. ما خويت فيه حتى حاجه ديال الماء، غير غنقص عليه العافيه وغنخليه هو ديك مطيشه غتطلق داك الماء وغيطيب في البنه ديالته، غيجي واعر. ثاني حاجه مزت عليه دابا حتى حاجه، غادي نخليه حتى يطلق داك الماء ديالو. عاد غادي نمشي ونزيد فيه الفلفله خضراء مقطعه، الفلفله حمراء مقطعه، والفلفله الصفراء مقطعه على حسب المتوفر اللي عندكم. كي كتشوفوها هو دا الطاجين طلق ديك المرقه ديالته. غادي نزيد عليه دوك الفلافل، غادي تزيدوا حتى الزيتونه البنات الى عندكم بلدي، زيدوا فلفله حاره، زيدوا سلاشيات ديال الحامض، زيدوا كيف ما بغيتوا. كيجي بنينه البنات وهائل هائل هائل. كنصحكم انكم تجربوه وبهذه الطريقه هذه وبهذه التغميره هذه، راه كيجي هائل خصوصا في الطاجين ماشي في الفران. البنه ديال الفران حاجه، ولكن البنه ديال الطاجين حاجه اخرى يا البنات، حاجه اخرى
موراها هي البنات عجنت بالطبيطات هكذا. نورمالمون في اكادير اللي هما زوازه كيديروا البطبوط رقيق بزاف، مي الزوج الكريم ما تيبغيش ليا رقيق بزاف، ما تيعجبوش، فكنغلطوا واحد شي شويه على الطريقه ديالتهم هم، يعني ديالت ريجيون ديال اسفي وديك الجوايه، فشويه كنزيد ليه في السمك مقارنه مع البطبوط العادي اللي حنا تنديروه. كندير الخبزه كنعاود نقلبها، من الاحسن طيبوها في طيفه لانها كتنفخها كي كتشوفوا، كتجي حسن من ديك المقله العاديه، يعني اون فوا كتحطيها كتقلبيها في البلاصه و كتسنيها حتى كتبدا تنفخ وكتبداي تقلبي فيها حتى كتحمر. بالنسبه للاطباق المرافقه اللي قدمت هي مطيشه والبصله العاديه ديالتنا، درت مطيشه مع البصله عاديين، ودرت كذلك البنات البطاطا مسلوقه وتا هي غادي نشلد عليها واحد شي شويه ديال البصله. وبالنسبه للتوابل اللي غادي ندير فيها هي البزار، الكمون، الملحه والمعدنوس والقزبور. بالنسبه للبنات الاطباق المرافقه يمكن لكم ايضا ديروا الزعلوك، الزيتون مشرمل بالانواع ديالو، ممكن تحطوا مخللات اللي كيكونوا بحال ديال خيزو مشرمل، تحطوا لفت هكا مشرمل. المهم هذاك الاطباق المرافقه اللي كيكونوا مع الطاجين كيبقاو اختياريين، يعني ممكن تبدعوا بالطريقه اللي بغيتو، سواء اما تقليو كي اللي كيقلي مقليات، ما حنايا بالطريقه العاديه اما كنديروا العدس شي شويش منه، يعني سلطه العدس، شويه من الزعلوك، شويه من تكتوكه، شويه من هاد الفلافل، الزيتون مشرمل، البطاطا هكا مشرمله، يعني خيزو هكا مشرمل. فالاطباق المرافقه ممكن تبدعوا فيها بالطريقه اللي بغيتو. هنا البنات اختاريت انا نقدم في هادو ديال اللعيبات ديال الفخار ديال اسفي، لانهم هما اللي كيعطوا ديك لاتوش ماروكان، يعني تقليديه مغربيه. البنات حاجه اخرى كنأكد عليها بالنسبه للسلطات، انا ما كنكثرش فيهم الزيت، لان كنبغي داك نبقى في داك لو تيم صحي. الا رديتو البال حتى الطاجين انا راه ما درتش فيه الزيت، نورمالمون اللي بغا كيزيد فيه شويه ديال الزيت، انا خليته طاب في النورمال ديالو. الا بغيتو نتوما زعما تجيكم المرقه هكا خاطره من هذا، زيدوا اما شويه زيت لوسور اما زيت العود، فهذا كيبقى اختياري. دابا غادي نخليكم مع الطبق الاخير، زعما كيفاش قدمت العشاء ديالي، ونرجع لكم. ها هي دي الطبله ديالتي واجده، ما كاين ما ابسط من الطاوله ديال العشاء، يعني سامبل، ما حطيتش فيها حتى شي حاجه كثيره من غير سلطه هكا ماروكان، سواء ديال البصله العاديه، ممكن تزيدوا فيها الفلفله كيف قلت لكم، انا كنفضلها هكا سامبل، وحطيت هذيك البطاطا المشرمله، والطاجين ديالنا هو دا واجد مع البطيبيطات هكا سخونين صافي، ما كاين ما احسن منهم. على هذا الشيء اون فوا البنات تعشينا زعما وسالينا، غادي ندوز لاهم حاجه. كنبدا نديباغاسي الطبله، نجمع كل حاجه، نيطوايي الدنيا، نقيها، نغسل المايونات ديالي، و كندوز باش نعس الدراري ونتاكد باللي راهم ناعسين. صراحه احسن حاجه كنفرح فيها هي فاش كنتاكد من انهم نعسوا، كندوز لراسي وكنفرح وكنقول هذه هي وقتك تفوزي بها.
صراحه. هنا البنات دزت باش نجمع الحوايج اللي كنديهم معايا للدوش، اللي غادي نستعملهم فاش نخرج من الدوش، يعني ماشي اللي وسط الدوش، كاين اللي غنستعملو قبل الدوش وكاين اللي غنستعملو بعد الدوش. ف هنايا غادي نختار كلشي داكشي اللي عندي انا محتاجاه، وغادي نوريهم ليكم واحد بواحد. بالنسبه للسيليكسيون اللي درت، اول حاجه ديتها معايا هي ديودورون العادي اللي كنعرفوه جميع. ديت معايا لا بور دو كاريتي، زبده الشيا بلا روم ديال الفاني. تقدروا تختاروها بالريحه اللي بغيتو اولا تختاروها عاديه. هذه كنديرها لي بوينت ديال الشعر ديالي قبل لا دوش وبعد لا دوش. قبل لا دوش كندير منها غير كندير منها كونتيتي كثيره، لان طونكو شعري هكا مصبوغ، فكنفضل انني نيدغاطيه مزيان مزيان مزيان. فاحسن حاجه عندي هي انني نيدغاطيه من التحت ديالو مزيان، سورتو في لي بوينت. حاجه اخرى درتها هو هذا العلاج ديال اونتي شوت ديال الشعر ديال واحد لا مارك سميتها ايمي كوسميتيك. غادي نهضر لكم عليه بيان ديتايي في فيديوهات اللي جايين ان شاء الله. هنا اختاريت الويل اللي غندي معايا ديال ماتي كوسميتيك اللي غنديرو من بعد لا دوش، هو الزيت ديال لوبان داكار. ابري اختاريت لو بارفان اللي كندير اكطوالمون هو هذا ديال ليف سان لورون مون باري. فانتوما تختاروا بطبيعه الحال لا سيليكسيون اللي نتوما كتستعملوها في هذه الوقيته. كيبقى لكم اختيار. علاش اختاريت هذا لو بارفان؟ لانه خفيف وكيجي مع رمضان صراحه. ابري البنات دزت الاهم حاجه من بعد لا دوش، سالينا نقينا لبسنا حوايجنا، درنا الواح ديالنا، درنا الزيت لوجهنا، طهلينا في راسنا. شعلت شويه ديال الشمع، حطيت حدايا واحد الكاس تما تاع كوكا، وحطيت حدايا واحد الكاس تاع هو تاع الماء، داك اللي كنخوي به الماء باش كنشرب. صافي باش ما ننساش. ودزت كنشعل الضوء وكنشعل الشمع، كنشعل واحد الجو كيخلوها البنات شاعري. شعلت هاد لي لامب صغارين، شعلت باغتو الضوء كنشعل داك الضوء اللي كيكون هكا خفيف. هنا وريتكم الامبيونس كيفاش كتكون. كنحاول نوجد لراسي زعما باش نرتاح، سورتو من بعد الدراري والتماره ديالهم، فمن الاحسن زعما ترتاحي نفسيا. هنا غادي نهضر معكم على واحد الحاجه اللي تبتوها الميريكان في العسكر ديالهم، هو انكم الا بغيتو تحسوا براسكم منظمين، اول حاجه كي تفيقوا جمعوا لو لي ديالكم، خليوه يبقى النهار كامل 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 مجموع. حاولوا زعما ما تخليوش مخربق، وما تبتوها على العسكر ديالهم ولقاوها انها كتجيب نتيجه معاهم. حاجه اخرى نهضر عليها بالنسبه لتنظيم الوقت، هي هاد لاجوندا هذه اللي كتنفعني بزاف. تقدروا تاخذوها من بلاي ستور ولا اب ستور. كتيليشارجيوها سميتها اجوندا، كتبوا اجوندا كتطلع هكا بالغوز، وكتبقاو تديتايو فيها شنو غديروا النهار كامل. حاولوا البنات ديروها، يعني اون فوا تفيقوا حاولوا جمعوا لا شامبر ديالكم، يعني اللي هو لو لي. اول حاجه جمع لو لي. اون فوا كتجمع لو لي كتلقى راسك غادي وكتجمع في لا شامبر ديالك شويه بشويه، كتسالي من لا شامبر كتلقى راسك كتجمعي في لا شامبر ديال الدراري بلا ما كتحسي، وكتبقاي غاده وانت كتجمعي في الدار بلا ما كتحسي، يعني ما كتلقايش راسك مرونه، يعني كتبقاي غاده وانت كتجمعي وانت كتقادي وانت بلا ما تشعري. وهذه دراسه اللي تبتات عند ميريكان وداروها على العسكر ديالهم ولقاوها جابت نتيجه ايجابيه، وصراحه انا جربتها وعجبتني بزاف. هنا كنوريكم الشكل ديال لاجوندا كيفاش دايره بالغوص. جربوها البنات، تيليشارجيوها، حاولوا تنظموا فيها في وقتكم. مثلا من الوقت الفلاني حتى الوقت الفلاني انا كندير هذه الحاجه، من الوقت الفلاني كندير حتى لهاد الوقيته الفلانيه كندير هذه الحاجه، وكتبقاي غاديه انسي دو سويت حتى كتقادي لا جورني ديالك كاملها ولا سواري ديالك كامله.
فوالا انا البنات ساليت الشغلات ديالي، ساليت معني، غسلت كلشي، جمعت كلشي، دوشت، قديت حالتي، دزت الحاجه اللي هي كنديرها. والبنات ديما في اللايف كيقول لي واش مقطوع عليك الضوء؟ لا البنات ما مقطوعش الضوء، مي انا كيعجبني الجو بحال هكا، كيعجبني نطفي كلشي الضوء ونشمع شميعات، نشعل دوك لي لامب. كنشعل حتى واحد لا فيديو كاينه في الجنب الاخر من جهه فين كيناس الزوج الكريم، وكنبقى جالسه. هنا كيكونوا الوليدات نعسوا، الزوج الكريم حتى هو كيكون كيقرا في القران. فانا كنستغل الوقت باش كندير المونتاج، بما لحقات الثلث الاخير من الليل كنوض باش ندير قيام الليل، وكنقرا حتى انا القران بما وصل الفجر، وكنكونوا تسحرنا وسالينا. يعني داكشي شفتوه في الفيديو اللي قبل. دابا شفتوا هاد لا فيديو. على هادشي البنات غادي نقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله. نتمنى ان هاد لا فيديو تعجبكم وتفيدكم، وما تنسوش تشجعوني.